السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. دونك اليوم ان شاء الله نحاولوا نكملوا تروازيام بارتي بالنسبه لي سويت جيومتريك. غادي نحاولوا نشوفوا شنو هي العلاقه في ان. اذا ديجا في الحصه اللي قبل كنا بينا بان في ان راه ايتين سويت جيومتريك دو لا ريزون كو اللي هو 1 على 3 اي دي بروميير تيرم في 0. دابا نحاول نعطيكم الا كانت في ان راه ايتين سويت جيومتريك يعني راها متتاليه هندسيه، يعني شنو هي العلاقه في ان. اذا العلاقه ديال في ان بالنسبه للمتتاليه هندسيه هي في بي، هذه علاقه فوا كيو اس ان ناقص بي، هذه كعلاقه بالنسبه للمتتاليه هندسيه انا اطروها. اذا مثلا دابا سي اذا عطيتكم انا في لي دوني بان بي كتساوي زيرو، بحال داك ليكزارسيس بريسيدون اللي كنا درنا ديال عطيتكم اي زيرو هو 3. اذا شحال عطيتكم هنا بي؟ عطيتها لكم هي زيرو، وعطيتكم ديجا يو ان بلس ا هي ان تيير يو ان بلس واحد. اذا هادشي اللي كنت عطيتكم انا في ليكزارسيس. دونك شحال عطيتكم انا في بي؟ زيرو. كان عطيتكم اي واحد هو الحد الاول، اذا بي تكون هي واحد. نقدر نعطيكم الحد الاول في ليكزارسيس هو جوج، اذا تكون بي هي جوج وهي غاده. اذا نديرو لاغوم باش نكمل. اذا فسي بي ايتيغال زيرو، اذا كانت بي دابا كتساوي زيرو شنو هي في ان؟ استسمح، شنو هي في ان؟ اذا قلنا بان، سمحوا لي كتمشي لي لاباج نكملوا. دونك انا قلت لكم في ان هي في بي فوا كيو اس ان ناقص بي. دونك فاسي بي كتساوي زيرو الوغ في ان فين ما كانت بي كنعوضوها بالزيرو، اذا هي في زيرو فوا كيو اس ان ناقص زيرو اللي هي في زيرو فوا كيو على بويسونس ان. اذا هذه الحاله اذا كانت بي كتساوي زيرو، اذا في ان هي في زيرو فوا كيو على بويسونس ان، حيت بي هي زيرو. دابا الا كانت سي بي كتساوي واحد، بقاو تحبسوا الفيديو نقلوا ابخي رجعوا معايا حيت ما عنديش الوقت اللي نبقى نحبس الفيديو. دونك سي بي كتساوي زيرو واحد عفوا الوغ اذا شنو غادي تكون في ان؟ هي في واحد في كيو اس ان ناقص واحد. دابا سي الا كانت بي كتساوي مثلا جوج الوغ شنو هي في ان؟ اذا قلنا هي في جوج فوا كيو اس ان ناقص جوج جوسكا سي. الا عطيتكم بي كتساوي بي، بي هي بي، اذا شنو هي في ان؟ غتكون هي في بي فوا كيو اس ان ناقص بي. دونك وهذه هي العلاقه العامه ديال المتتاليه هندسيه. اذا فكنشوفوا بي شحال معطي لي وكنعوض بي بداك العدد، وبيان سور هذا هو الحد الاول كيكون. اذا كانت بي كتساوي واحد فالحد الاول هو في واحد، كانت بي كتساوي جوج فالحد الاول هو في جوج، وكيكونوا ديجا دوني معطيين دوني تو سامبلومون. هذه بالنسبه فيما يخص في ان. اذا دابا غنعطيكم المجموع ديال المتتاليه هندسيه اس ان. اذا شنو هي اس ان؟ اذا قلنا هي الحد الاول في زيرو زائد في واحد زائد في ان. اذا هذا هو الحد الاول. اذا سي دابا الا كانت كيو وكيو عندها علاقه هي واحد زائد واحد لو طو بورسون، ولو طو كيتعطى دوني، لو طو راه كيتعطى دوني. اذا قلنا كانت كتخالف واحد، يعني الا كانت ما كتساويش واحد، اذا شنو هي اس ان؟ في هذه الحاله كنقبط الحد الاول في زيرو وكنضربو في واحد ناقص كيو، وكيو هي واحد زائد طو بورسون، وداك لو طو راه كيتعطى، ويقدر يكون كيو هو واحد ناقص لو طو بورسون. يقدر يكون ناقص علاش؟ على حسب لوغمونطاسيون ولا الديمينيسيون. يعني في ليكزارسيس راه كيقول لك سوا كيتاوغمونطا مثلا داك لو لوايي واحد لو طو، او كيطيح يعني كيديمينيا. دونك فعلى حسب، الا كانت اوغمونطاسيون كنديرو هنا بلس، كانت ديمينيسيون كنديرو هنا موان، يعني واحد ناقص لو طو بورسون. فا اس ان تكون هي الحد الاول في زيرو فاكتور واحد ناقص كي اس ان ناقص ام زائد واحد على واحد ناقص كيو. وراه من الطبيعي علاش هنا قلت كيو خاصها اوبليجي تكون كتخالف واحد،
حيت الا كانت كتساوي واحد ناقص واحد هي زيرو، وعدد على زيرو ما يمكنش، هي لانفيني فما يمكنش. اذا فخاص ضروري اوبليجي ان هاد كو تكون كتخالف واحد. هذا لو كان الاول. اذا تو سامبلومون نديرو لاغون باش نمسح هادي. يعني اس ان شنو هي اس ان؟ يعني اس ان هو في زيرو فاكتور ان موان هادي كو، ان موان كو اس ان ناقص ان. شنو هي ان؟ هي هاد التاليه ناقص ام. شنو هي ام؟ هي هاد الاولى، هي ديك بي. اذا الا تعطى الحد الاول هو في زيرو، اذا ام تكون هي زيرو. كان تعطى الحد الاول هو واحد، فام تكون هي واحد وهي غادا زائد بيان سور واحد اللي هي على واحد ناقص كو. اذا هذه هي القاعده ديال اس ان. وبيان سور كو اس ان ناقص زيرو زائد واحد هي كو اس ان زائد واحد. سي سا. دونك هذه العلاقه يعني الا كانت كو كتخالف واحد. دابا الا كانت كو كتساوي واحد، سي كو اللي هي 1 بلس لو تو بورسون دائما، ولا هي واحد ناقص لو تو بورسون على حسب واش كاين ديمينيسيون ولا اوغمونطاسيون، كانت كتساوي واحد في هذه الحاله. اذا شنو هي اس ان؟ اللي قلنا هي الحد الاول زائد الحد الثاني زائد الحد الاخر في ان كوريسبون. اس ان هو الحد الاول في زيرو فاكتور ان ناقص ام زائد واحد. اذا كي ما كندخلوهاش، ما كنديروش كي كاع. اذا يعني هي في زيرو فاكتور ان ناقص زيرو قلنا زائد واحد، اللي هي في زيرو فاكتور ان بلس ا. اذا هذه هي العلاقه ديال اس ان ملي كيكون كو كيساوي واحد. اذا قلنا يمكن لي نشر هذه في زيرو فوا ان هي ان فوا في زيرو زائد في زيرو فوا واحد هي في زيرو، يعني تعطيني في زيرو ان زائد في زيرو. دونك هذا هو المجموع. عندي لكم واحد ليكزارسيس باش تزيدوا تفهموا مزيان. اذا اكزارسيس، نتمنى الكتابه تكون المهم شويه باينه لكم. اكزارسيس. اذا لو لوyer de la première année، غنعطيكم لا ميم هذا اي 2. غنعطيكم لا ميم اكزارسيس ديال سويتش اريثميتيك. هذا الاكزارسيس هو اللي عطيته لكم ديجا في المتتاليه الحسابيه. غنعطي لكم دابا في المتتاليه الهندسيه باش تشوفوا لا ديفيرونس. دونك سيروا تفرجوا في لي فيديو الاولى باش تفهموا. اذا قلنا فيرغول le loyer augmente annuel. Augmente هاديرا ENT. Augmente annuel de 0,5%. غنعطيكم كيتاوغمونطا ب 0,5%. اذا في السؤال الاول يعني غنقول لكم كالكولي. اذا قلنا اي 8 يعني الحد الاول، اي 8 الحد عفوا يعني اي 8 يعني لو لوايي في لا 18 اني. اذا عطيتكم انا ديجا لو لوايي في لا بروميير اني هو 14000. انا بغيتكم تحسبوا لي لو لوايي في لا 8 اني ماشي في لا بروميير، في لا 8 هي اي 8. اذا السؤال الثاني لا ميم شوز كالكولي اس 13 يعني المجموع اس 13. دونك هذا هو السؤال ديال ليكزارسيس. اذا غادي نديرو لا ريبونس. اذا قلنا فاش عطيتكم في السؤال دائما، اذا عطيتكم اول دوني وهو اي واحد عطيت لكم هو 14000 وعطيتكم لو تو بورسون هو 0,5%. حنا كنعرفوا بان واحد لا فالور اكيز عندي هي لا فالور اكطويل بلس لو تو بورسون باسكو عندي اوغمونطاسيون ديال داك لا فالور اكطويل. اش كتعني لا فالور اكيز؟ لا فالور اكيز مثلا انا مشيت لا بنك خديت واحد لونبرا او واحد ديت. اذا داك لونبرا او داك الديت هو هاد سي زيرو، هذا هو لونبرا اللي خديته من عند لا بنك. ابخي واحد 6 موا مثلا ولا 4 موا غادي نعطي لا بنك داكشي اللي كتسالني. اذا شنو غنعطيها؟ بيان سور غنعطيها داكشي اللي كتسالني وغادي نعطيها لي زانتيغي. دونك ديك لي زانتيغي هاد لو طون كيتسمى لو طو دانتيغي، باسكو ضروري خاصها لا بنك تربح معايا باسكو عطاتني قرض.
اذا خاصها تربح معايا لي زانتيغي. هذاك علاش قلت لك بانني انا لومبخا اللي تسلفتو اذا اس ان هو داكشي اللي نعطيه لا بنك، و سي زيرو هو داكشي اللي تسلفت من عند لا بنك كديت او كاومبخا، يعني وخاصني نزيد عليه لي زانتيغي اللي هما هادو. وحيت كاين اوغمونطاسيون درت بلوس، وكان كانت ديمينيسيون ندير موا، اذا ونعمل سي زيرو غتعطيني 1 بلس لو تو بورسون. اذا قلنا سي سا، اذا سي زيرو فوا كو، قلت لك 1 بلس تو هي كو. اذا هاد سي ان باش يعني باش كتفكركم بواحد العلاقه ديال في ان اللي هي في زيرو الحد الاول فوا كيو اس ان، كتفكركم في هذه. وان هنا عندي هي واحد، سي سا، ها هي اس واحد عندي هنا، سي سا. اذا هذه هي في ان ديال المتتاليه هندسيه. هذاك علاش ملي كيتعطى واحد لوطو كنعرفوا باننا في ليكزارسيس كنخدموا على متتاليه هندسيه ماشي حسابيه. وكان هنا عطاني لو شيفر بحال في لي سيت اريثميتيك، كان قال لي كيتاوغمونط هذا الواي بواحد لو شيفر اللي هو 600. اذا هذاك هو ار. اذا هنا كنهضر على متتاليه حسابيه تو سامبلومون. دونك فدابا نحسب اي 8. اذا انا عندي يو ان هي يو بي فوا كيو اس ان ناقص بي، هذه علاقه. اذا اي 8 هي ان، اذا اي 8 اذا انا ديجا عندي دوني، يعني الحد الاول هو اي واحد فوا كيو اس ان ناقص واحد. اذا اي 8 هي اي واحد هي 14000 ياك، فوا كيو اس ان هي 7 هي عفوا 8 ناقص واحد هي 7. اذا قلنا كيو ديجا عندي هي 14000 فوا 1 زائد 0.5% لو طو دوني عفوا لو طو دوني أس 7. اذا وكتحسبوا في لي كالكول بلا ما نضيع الوقت كتلقاو يعني اي 8. هذا فيما يخص السؤال الاول. هذا السؤال الاول او بروميير كيسيون. دابا السؤال الثاني نتمنى تنقلوا، حبسوا نقلوا باش ما نضيعش الوقت. السؤال الثاني انا عندي اس ان هو الحد الاول اي واحد، انا كنبدا من اي واحد هي اللي معطيه لي حيت قال لك لا بروميير اني سي سا. اذا اي واحد زائد اي جوج زائد اي 13 حيت انا بغيت اس 13. اذا يعني اس 13 شحال كتساوي؟ هي الحد الاول اي واحد فاكتور واحد ناقص كيو اس ان ناقص ام. اذا ان هي 13 و ام هي واحد، اذا ام هنا هي واحد زائد واحد على واحد ناقص كيو. علاش طبقت هذه العلاقه؟ حيت كيو اللي هي واحد زائد 0.5% هي 1.005 وهذه كتخالف واحد. ها علاش طبقت هذه العلاقه. صافي. اذا قلنا فاحنايا عرفنا على طبقنا هذه العلاقه. اذا نكمل لا ريبونس ديالي. اذا شنو قلنا؟ اذا قلنا اس 13 كتساوي اذا هذه 14000 ياك، واحد ناقص 1.005 هو لو طون، هو ديك واحد زائد طو بورسون اللي هو واحد زائد 0.5% أس ان اللي هي أس 13 حيت ان عندي هي 13 ها هي 13 على واحد عفوا على واحد ناقص كيو، وكيو هو 1.005. دونك وكديروا الكالكول ديالكم في الكالكولاتريس كيعطيكم اس 13 دوني سي سا. دونك وانا حسبت المجموع ديال المتتاليه هندسيه. دونك فدائما جوج حويجات شفتهم في لا سويت جيومتريك. اول حاجه كندير نبين بان في ان ايتين سويت جيومتريك. اذا اول حاجه خاصني نطاقم في ان بلس 1 خاصها تعطي كيو فوا في ان. الا تعطات كيو فوا في ان اذا راها يعني لا عطات في ان بلس 1 هي كيو فوا في ان راه ايتين سويت جيومتريك دو لا ريزون كو اللي هو واحد لو شيف اللي هو هذا كيتعطى اي دي بروميير تيرم في زيرو، و في زيرو راه ديجا كيكون عاطيك في ان دوني، فين لقيتي ان عوضها بزيرو. وديجا مثلا تما عطيناها هي اي ان موان 3/2. اذا هنا زيرو يعني اي زيرو ناقص 3 على جوج، و اي زيرو ديجا كتعطى دوني. داكور. اذا من بعد كنعرفوا بان اذا كانت متتاليه هندسيه اذا عندي علاقه عامه ديال في ان هي في بي فوا كيو اس ان ناقص في، هذه علاقه. وملي لقيت في ان اذا المجموع ديال المتتاليه الهندسيه هي الحد الاول في زيرو 1 موان كيو اس ان ناقص ام زائد واحد على 1 موان كيو سي اذا كانت كيو
يعني كتخالف واحد. سينو إذا كانت كيو كتساوي واحد، إذا كانت كيو كتساوي واحد، إذا قلنا إذا كانت كيو كتساوي واحد، إذا قلنا شنو هي اس ان؟ هي في زيرو ان موان ان بلس ا. إذا هذه هي العلاقة ديال اس ان. دونك كنتمنى يعجبكم الفيديو. إذا عجبكم ديروا جيم كومونتير. الحصة إن شاء الله الجاية غادي نديرو دي زانتيغي سامبل دوزيام شابيتر. وبيان سور علاش انا درت هاد غافي الماتيماتيك ومنهم سيرغو هير اللي كيقرب عنده سيكسيون 1 2 3 4 بالنسبه لاف اس جي او اس، يعني فاكولتي ديال فاس، راهم يعني عارفين بان الانسان كيديروا غافي ماتيماتيك او لي سويت، حيت فريمون يحتاجوا لي ديمونستراسيون ديال العلاقات، يعني في البرهنه ديال العلاقات ديال لي زانويتي وسورتو لي زانويتي كونستانت ولي زانويتي فاريابل، وكيتحتاجوا حتى ديمونستراسيون ديال لي زونطرا. فهذاك علاش انا درت هذه السويت، حيت فريمون ينفعوكم في لي زانويتي وينفعوكم في لي زونطرا. دونك نتمنى يعجبكم الفيديو، ديروا جيم كومونتير وبارطاجوه مع صحابكم.